البرنامج هذا يسبب واسع ويتحمل. هذا سراج الغنوشي، هذوما كاسات في فيسبوك، قال نسبة النساء اللي فاتوا 40 سنة وما عرسوش، في عود يقول لا خويا انا مع تعدد الزوجات، ايش بيه؟ ما يقول انا خويا مع، هو لا ما نجمش، هو يدور لها من شير اخرى، يقول فما برشا عوانس وفما نساء، ويقول راهو مش ممكن راجل قاعد في الدار ومراة تخدم، باش ما يقولش، خاطر ما يحبوش يقولوا صحيح، باش ما يقولش يلزم المراة تقعد في الدار والراجل يخدم، يقول والله انا ندرى شنو، ما تفهم منها حتى شيء. اما هي المقصود بها بالاساس تعدد الزوجات، النساء يقعدوا في الدار، هاو الرسمي نتاعهم، العرايا لا، باش يبدل لنا حتى، قال الاستاذ سي راشد الغنوشي، باش يبدل لنا حتى ال touristes تاع المانيا ياسر يوريو كذا، باش يجيب لهم جماعة، هذا معقولة هذا؟ ويقول لك ما نحبش نبدل النمط المجتمعي، يزيك من الريح.